أعلنت الدكتورة نادية البحث العلمي عن إنتاج أول لقاح مصري لتلقيح الدواجن ضد مرض أنفلونزا. أشرف شعلان رئيس المركز القومي للبحوث في المؤتمر الصحفي اللي عقدته الوزيرة بالمركز صباح اليوم صرح بأن مصر تحتل المرتبة الأولى في عدد الإصابات البشرية والوفيات نتيجة الإصابة بالفيروس. وأضاف شعلان أن اللقاح بيصل إلى نسبة 95% من الحماية، وهي نسبة أفضل بكثير من اللقاحات المستوردة، وهو الوحيد القادر على حماية الثروة الداجنة